مشاكل بالزيادة تلبينه ديما موراه. سابع عقلية وحدة العمال معاهم في العدة، قاع بيهم غير المادة في الورث يسالوا معاه. كثروا الريان من دا الهداك قاع لزوا الحمودة، كل واحد طامع في زردة ويكون شريك في الرزق معاه. حالهم كي حال الصيادة ويا لطيف وش هذا، طمع فيهم ولا عادة، حمودة راه فاهم القصد معناه. حمودة والعيادة يحصيلها كيما العادة، يسلكها وين ما يغدى، طماع ما ياكلهاش معاه. خمم فيها ديما البدا، في راسه فكرة وحدة كيفاش ينفق في العيادة، ينال ويخلف شقاه. عول وعزم فيها وبدا، ناوي تجيب له السعادة ولا يخسر ويتهدى، مشروع يريب معاه. أرهن ماله وتحدى، يا يربح يا بالفايدة، ولا يتفوكر بالغدة يتهدم قاع اللي بناه. حمودة والعيادة مشي سهل يشد البدا، أمور عليه معقدة الله يحسن عونه مقواه. حمودة غير هنا ونتفرجوا بارتية، غير هنا ونديروا قلب. ما خليتنيش نفهمك خالو. صالح راه داير الماتش تاع كلاسيكو وراه مدخل الناس وخالص عليهم. انا ما بغيتش، انا امام الله ما بغيتش. وهذا علاج نفساني يا سي حموده، سبحان الله. اتهلا في روحك. Oui هما داويتهم علاج نفساني، وانا البارح قريب عماوني. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Ça va الشيخ؟ لاباس دكتور، شوية البارح كاع ما رقدتش كاع الليل. شيخ جبنا لك هذا الرزوزي من كوكب الزهرة، هذا كي تضربك كي شغل courant ضربك direct efficace. ماذا بيا الريح؟ تسرح يدك؟ بسم الله. شو العلو؟ بسم الله. واحد زوج ثلاثة. اي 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 هاي تحرك فيا دكتور. غادي نزيدك معلومة بالك ما على بالكش بيها. شي؟ كاليا 55 عشبة هادي وتقلع الروماتيزم من عدم التالي. ومن بعد؟ من بعد صاي تنقز نوض. عزيز صاي كملت ويا. ربي يعاونك. الله يحفظك. زيدني كاس سي مبارك، زيدني. يا ودي هاك مازال. يلا جوق جوق. الله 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 سي مبارك، والله لا تاي هو. هذا تاي، هذا راه نتاع فلان وفلان، قراين خويا هكذا. سي مبارك راني حاسب خويا، ها احنا اللي ماشي متزوجين، هذه هي حالة الغبينة، هذه هي حالة الغبينة والميزيريا. خيسك ما تفكرنيش. واه اخويا مخلي لي خدمتك ومجمع هنايا طالق لي لاطاي. هيا تشوف روح قابل خدمتك. سيتي الغايب على قدرة الله، قلت انا بالك اني ماشي للبلاد ولا نموت ولا لا اللهم قدر نمرض، قلت انا زعما هو يولي يدير لاتاي، عطيته la recette. اتعلم بعدا خدمتك ولا ما راحش عاجبك الحال غادي نبدلك انت والياقوت في الخدمة. انا نجفف. صالح احنا رانا نسوبيه ورانا دم، هذا رزقي ورزق خويا لازم نحافظوا عليه. ولي احنا اش رانا نديرو كاع رانا نحافظوا عليه. انا راني باغية نفهمك ودخلها مليح في راسك، بركانا من هذا الجمايع نتاع الخدامة، يرحم والديك. هيا قابل خدمتك. والله لا غاية والله العظيم، يعشنا وين عشنا، انت يا بعدا وليتي تحاكمي بحكامك يا ربي يا والله العظيم ما راني طالقك، والله نهجرك من هذه العيادة ولا ما تسماش انا هو صالح المدير. السلام عليكم. سلام. عزيز. الله يخليك خويا، هاد le nom ما لقيتش كاع ال dossier تاعه. كسمو هذا؟ العرفاوي. عرفاوي عرفاوي عرفاوي. السلام عليكم. سلام. دقيقة خويا. شوفي هذا عطيته ها ولا جبتها لك le 11. ما لقيتهاش، حطيته في البيرو ما لقيتهاش. شوفي جميلة، باش نحوس لك يشدني الوقت، خليني نكمل مع السيد وقعدي تشوف. واخويا هنا داو بالنحل. لا اش عندك مشكلة نتايا؟ راه عندي الودنين، ودنين راهم يضروني شوية. الودنين؟ ايوا. غادي نقول لك حاجة تخرج مريقل منا، كي سماك الله؟ سموني الوافي. شوف سي الوافي، غادي تديك عند المدير وهو يقوم بك. جميلة، طلعي السيد وري له البيرو تاع المدير وولي تلقي ال dossier تاعك واجد. ربي يحفظك، ربي يشافيك. ربي يحفظك. صحيت. تفضل. السلام عليكم. السلام. تفضل تفضل، ريح ريح. ايوه واش عندك شكاية؟ راني باغي نقص شوية من ودنيا. نقص من ودنيك؟ وعلاه؟ راني نسمع على 10 كيلومتر صاحبي. تسمع على 10 كيلومتر؟ 10 كيلومتر. با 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 باغي نسقسيك، هذه موهبة ربانية ولا حرفه ديها من جد لجد؟ لا هي حرفه من عند جدود على، ولكن ومن بعد ولات موهبة ربانية. هذه حاجة عظيمة، هذه حاجة عظيمة. انا نقول لك تسمى زت مليحة مليحة مليحة. المطار الرادار تاعهم خسر، عيطوا لي 10 ايام وانا خدام معاهم، وليت انا الرادار تاع l'aéroport. وين كنت انت من بكري؟ وين كنت اصاحبي؟ الناس كيف قلال، الناس عظماء كيف قلال اصاحبي. السي حموده راهم قالوا لي، يعني نحتوا لي قالوا لي بلي دير واحد العشبه تبارك الله مليحة، راني باغي نقص شوية من ودنيا. لا لا تخرجش، كيف تنقص؟ ربي يعطيك موهبة وانت باغي تحرم روحك منها؟ c'est pas possible. ها ولاو يعايروني ولا يقولوا لي الرادار الرادار، ضريت شوية ضريت. هاد العقدة هذه غالية، تكلفك بزاف وتمنتها ما عندكش. والله ما عندي يا سي، والله ما عندي، انا انسان retraité الله غالب. شوف غادي ندير marché انا وياك. انا غادي نداويك باطل، دورو ما تعطيهليش. على بالك انا عندي في الشركة les bras cassés بزاف، انا قلت لك انت تخدم معايا هنا. راني هنا سيدي، راني هنا. خدمة شري بس، خدمة شري. شوف ودنيه ولساني وقلبي راهم ليك. كي سماك الله؟ سموني الوافي. سي الوافي الله يوفيها علينا ان شاء الله. سي الوافي من اليوم راك خدام عندي في العيادة، وغادي نعطيك ال grade la 17. la 17 يا سمو شمو، ربي يحفظك ربي يحفظك يا سي حموده، ربي اش باغي نقول لك، ربي يحفظك. تفضل سير على بركة الله، روح روح. صحيت صحيت. جاكم سي الوافي يقضي عليكم بالواحد. يا ولد خير ان شاء الله، كنت ما تحوس. السلام عليكم. وعليكم السلام. جي ندير rendez-vous لبويا. شوفوا سيدي، rendez-vous راه على ساعة ونص، واحد زوج سوايع هكذاك تاع la réception يكون هنا ولا على بالو. صح، ربي يحفظك. يعيشك وليدي. بصح ولي يا صافي. سي صالح ثاني la réception. بعد الطفل يجيب لي قهوة وش بك عند صالح؟ انا حاس روحي رافد جبل، راسي راهو يغلي، راني عييت عييت عييت. هذه اللي كنت نحوس عليها، المراة بلاصتها في الدار، هي اللي تقلشك، هي اللي تطيب لك، هي اللي تدير لك الماكلة الزينة. الله الله، ماشي تخليك تشرب بالقهاوي برا، البراسات من برا، ولدك يجري، انت تجري، مرتك تجري، ها بزاف صافي خويا، بزاف بزاف، c'est trop. ما فهمتكش. حموده يجيب مرتها تخدم هنا؟ لا لا. لا راك عارف علاش؟ ما على باليش. باش يدلك. يدلني انا. صالح راك وسوستني ودخلتها لي في راسي. المراة ديرها في الدار، ديرها في الدار، وين ما قبلتش liquider. liquider. راك خايف؟ ها؟ راك خايف؟ ما تهضر معايا؟ انا نخاف من المراة، انا نفرتك، انا ما كاينش اللي يخاف منه. انا دوك ليكيديها، دوك تشوف. انا نخاف من المراة. نستعرف بك، نستعرف بك صالح، والله الا عندك صوالح danger. Oui maman, viens viens. Maman، جبت لك خبر غادي تموتي بالفرحه، قولي خير ان شاء الله. خير ان شاء الله. شوفي maman، كنت نكونيكتي، تلاقيت واحد la caméra نحطوها في العيادة ونروحوا فرنسا، ينجم بابا من فرنسا يعرف كاع العيادة والخدام كي يتمشى. C'est vrai mon fils؟ Oui maman. Oh، هادي c'est une bonne idée. هكا نروحوا en France نقابلوا les affaires حنايا، شا قعدنا هنايا؟ إيه، هادي مليحة هادي. Oh papa. ايه هي ايه راكم réunion؟ عمرك طويلة حموده، غير دروك كنا نجبدو عليك. Écoute حموده، كاميرا جديدة خرجت، على بالك حنايا نروحوا en France نقابلوا les affaires تاعنا، وهاد الكاميرا نخلوها هنا تشوف كل شيء. Dommage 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 زهيه، كون قلتي لي البارح، على بالك انا كنت في les enchères، دروك شريت كاميرا تتمشى، ما فيهاش l'image، فيها ال son، mais à 10 kilomètres capter، mais elle est efficace، je te jure. كاميرا تتمشى؟ عمري ما سمعت كاميرا تتمشى. ايه، اللي تسمي بها، اللي تسمي بها زهيه، اللي تسمي بها. ايه، بغيت نقول لك زهيه، صالح جا فطر هنا، كلا برقوقه، oui. قميجه البيضاء نتاعي اللي قلت لك سير عليا، عطيتيها la cadeau. جاتك قصيره، قلت لي قيسيها، هي قلت نعطيها للصالح خير. قلت لك قيسيها، ما قلتلكش للصالح، باش تعرفي la caméra elle est efficace. À toute، من بعد. كوكي. Oui maman. انت هو الكاميرا؟ Non maman، je te jure، والله ما انايا. شكون اللي قال له؟ Maman، c'est vrai عطيتي لها قمجه؟ Oui c'est vrai، mais c'est pas normal، باباك ولا سحار؟ هذا علاه جابنا. ولا على بالي انا تبان لي وعلى حسب فهمتي هادي تكون لا البريمه بيزيدوا الناس زيادة هادي. يا حسرة البريمه، انا جاب لي ربي او جابنا باش يمرمدنا. بويا، تبان لي انايا فيها زيادة. زيادة؟ واش خدمت نتايا؟ انا خايف هاد الشهر راح ينحولك انت. خالو. تفضل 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 زين الرجال، تفضل عندي، تفضل. مرحبا مرحبا بك، مرحبا مرحبا. على بالكم قعدت نخمم، قلت انا pourquoi pas العيادة نتاعنا ما توليش عيادة عالمية. لهذا قعدت نخمم وجبت هذه الخبرة النادرة باش يخدم معنا هنا في العيادة، صفقوا عليه. سيدي حموده، والله العظيم حتى انا كان خصني بعدا واحد في الكوزينة. سيدي كنت هنا والله العظيم الخدمة طايحة عليا وكاع منا، ما بك والله العظيم فرحتني مين جبت لي هاد l'apprenti هذا. عمي مبارك بلاصته ماشي في الكوزينة، في la réception. هو يخدم نهار وانا نخدم نهار، راني نعيا. لا انت لا هو، انا ماذا بيا يكون عندي في البيرو، انا نخدم واحد 4 خدمات انا وراني نعيا، ماذا بيا نحطهم في البيرو باش يكون انا عينيك. كملتو صاي؟ ما يخدم لا معاك لا معاه لا معاه. هذا غادي يخدم هنا عندنا في العيادة في transmission. Transmission. شو دخل transmission في العيادة؟ ما تقلقيش ما تقلقيش زبيده، انا نفهمك. قلت نحبسوا les portables، نقلع لكم كاع les portables، ما نتهنوا من المشاكل تاع الفضي، وغادي ندير لكم les talkie-walkie. Talkie-walkie؟ وهذه عيادة ولا commissariat؟ خالو دقيقة، ما قدمت لناش السيد. اسمه السي الوافي، وهو اللي يسير المكتب نتاع ال transmission مع الخبرة اللي خلاها له جده، خبره عالمية. ياه واش قلتوا؟ متشرفين ان شاء الله. تنجموا تروحوا. تفضلوا. ريح يا سي وافي، ريح ريح. الله الله، مرحبا بك سي وافي. الله يسلمك الله يسلمك. سي وافي، يا درا ال réseau كي راه داير؟ راه مليح راه مليح. المهم سي حموده، نقدر نبدا بالخدمة؟ سير سير على بركة الله. سير روح، بسم الله. روح بسم الله. سير يا الوفي سير. ابن خويا لا لا، اروح عاوني، اروح عاوني يا ابن عمي. واش راني ندير انايا؟ ها؟ راني على خاطرك، راني هنا، راني نلقط لك في الحشيش انايا، ما خليت لك التنكمطس، ما خليت لك زريعه البسباس، زريعه الكتان، ودرت لك الحنتيت، هادو كاع ملاح للكحه. حبوك. باغي نقول لك حاجة وصاي، هذا ال escargot هذا ماشي السي حموده قالنا جيبوه لي العيادة باش يداوي به، ها؟ وانت راك مغليه ليه هنا وغادي ناكلوه، بايك باصينها ولا كيفاه؟ نجي نسقسيك. واه. هذا وقته؟ Normalement ماشي وقته. حنا كلينا escargot؟ ما كليناش les escargots. ما شفنا ما رانا، شم ورقة. ال escargot راه يسرح. غادي اليوم انتوما تروحوا تسرحوا في الغابة. اليوم غادي نخرجكم تقاعد مسبق. اوه السي مبارك، على بالك ما راكش عاجبني اليوم كاع. كاش ما نجيب لك قهوة ولا حاجة، راني خارج. ها السي مبارك. انت بايع انت. انا بايع؟ ياه انت بايع وتوصل الهضرة لحموده. انا هدرت عند حموده؟ ياه الناموسه ولا تبوجي هنا الخبر يكسبوه هو، انت اللي تهضر فيا. ها انا تاني يا السي مبارك راني زحفان منك. يحكمني السي حموده برا ويقول لي غادي تخدم au noir، كنا غير انا وياك، باين بلي انت قلتها له. سيدي ها القاسم، انا ما هدرت ما تكلمت. انا تاني سيدي ها القاسم، انا تاني ما هدرت ما تكلمت. ايوا شكون؟ بالك راهم دايرين ميكرويات ولا حاجة. ايوا دير pause. كي حموده ما على باليش بيكم. زيد هذا سي مدار باش ما يخلصناش. ولا الطبيب شافوا فهمي. عنده دروك راني مع الخارجي. كملنا مع الداخلي. عنده زبيده زبيده. أنا يسموني الويفي، ما يسمونيش الوافي. الياقوت، البارح كنت عند مبارك على فنجان آتاي، الهضرة كاع اللي هدرتها لمبارك عند ما لقيتها عند سي حموده. عليها بارح كنت نضرب في التليفون مع صاحبتي، تجيبي لي بدعية نخدم على روحك ما ندور هنايا. شي يقول لي سي حموده كي جي داخل الصباح، اروحي انت يا قال لي روحي انت يا femme de ménage ولا بزناسيه. هذا الهضرة اللي هدرتيها كنتي تهضري في ال portable، est-ce que كنتي وحدك ولا معاك كاش حد واقف؟ جميلة كانت معايا جميلة. ديرها هذيك ديرها. تفضلي. انت مليحة؟ الحمد لله. من بعد والله غير شتتكم، مادام الودن صحيحه والله ماني طالق فيكم حتى واحد. عمي الوفي، كش ما نجيبو لك؟ لا لا لا، هاي شفت البلاصة وحدها، قلت انا نجي في بلاصتك هنا نعس بلا ما تجي. ربي يحفظك. وين كيفاش؟ هاي باش نقول لك انا العيد خويا قاعدة هي مليحة الحالة. ها؟ غاية الراحة مليحة. ادخل. صاحبي صاحبي صاحبي، ريح ريح صاحبي، ريح ريح، طلق روحك طلق روحك طلق روحك، راك تعيا. صاحبي غلطة كبيرة درتها، شو قلت لك؟ انت passe-partout، ما تطاش الباب، اضرب الباب كرعيك وادخل وصدم. نحترموا سيدي، نحترموا. Non، انت راه عندك منفعة لهاد العيادة، ماشي كيما شي وحدين. المهم راني درت لك واحد التقرير، شوف مفصل ومدقق على كل واحد، واش راهم يقولوا، واش راهم يهضروا، واش راهم يسمعوا، فاذا كلشي راه هنا، كلشي راه عندك تما كاين. شنو نقول لك يا سي الوفي، الوفي، اسمح لي السي الوفي، الله يكثر خيرك. نسيبك صالح مع زوجتك زاهيه عطاتها 200 اورو وقالت له شوف بالك تقول لحموده. عاودي هادو كاع ما يهمونيش، عندي مشكلة. الكوزينة c'est la base تاع العيادة، دمو فادي محطوط تما. شوف لي الكوزينة كي هضور الحالة، هذاك مبارك جاوزن 20 كيلو فيه قنطار و400 دروك. فهمني سي حموده، كوزينه صعيبة على بالك، فيها المواعين، فيها التقرقيب، فيها الزيت، فيها الطياب، على بالك خطرات ال son يروح لي، ما نقدرش واش راهم يهضروا. تما la fréquence تروح لك ياك. المهم بارك الله فيك، دوك للغالم. هيا. اوه سي حموده، واه سي حموده، رانا في الغابة، الحمان طاش لمينا حشايش ولا؟ راكم في الغابة ياك؟ اخويا انا نرسلكم تخدموا مريحين عند مشوا ومضمون ديال جوج حبات كفته، الزيتون مشرط، و l'ambulance راه قدام المجمر، عسو يحرقها الجمر. سي حموده اسمح لنا، سي حموده، على بالك باللي على باله كاع ورانا غابه؟ لا، على باله باللي هنا رانا في ال restaurant نضربوا في الشوا. احسب لي شحال رانا كليم كفته بالزيتون بيولي. راه كفته. هذا كي نعرف هذا. هذا جن هذا. في بالي جن انا. اسمح لنا السي حموده. السي حموده fantôme مسمين كتفين. هل يتقلع قلع. حموده خويا شاول هذا. شرح صاري واجتهد على حموده والعياده، مشاكل بالزيادة تلبينه ديما موراه، حالهم كي حال الصياده ويا لطيف واجتهد، طمع فيهم ولا عادة، حموده راه فاهم القصد معناه، حموده والعياده يحصيلها كيما العادة، يسلكها وين ما يغدى، طماع ما ياكلهاش معاه، خمم فيها ديما البدا، في راسه فكرة وحدة، كيفاش ينفق في العيادة، ينال ويخلف شقاه، عول وعزم فيها وبدا، ناوي تجيب له السعادة، ولا يخسر ويتهدى، مشروع يريب معاه، أرهن ماله وتحدى، يا يربح يا بالفايدة، ولا يتفوكر بالغدة، يتهدم قاع اللي بناه، حمودة والعيادة مشي سهل يشد بنا، أمور عليه معقدة، الله يحسن عونه مقواه.